السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير. هاد الفيديو اللي درته هو تاع الطورنو، لانه الاخت رهف طلبت مني نقسم لها الحبة بين زوج وتشوف الشكل تاعها كيفاش جا. نلبو الطلب تاع اختنا رهف ونتمنى تشوفي الفيديو تشوفي كيفاش جات الحبة. قالت لي شوف معك كيفاش جات من الداخل. شوفي هاوليك. نتمنى ان الفيديو ينال اعجابك وتكوني راضية. نزولا للطلب تاعك درت هذا الفيديو على جالك. هاوليك شوفي كيفاش جا. طلبتي مني الشكل من الداخل. جا بنين طري واحد البنه ما عندي ما نقول لكم. شوفي الشكل تاعه. نتمنى انه الفيديو تكون نالت اعجابكم. هاوليك الحبة من الداخل. نزيد نقسم هذه وتشوفوا معايا. هاي تفتت وحده، جا هشيش.